خرب انه والله جيت، خلنا اروح اطق الاستكان شاي احسن لي من هاي الدوخة. شيل القارة مالنا، شوف هذا. خالته ياهو انا الجني بالقوري. وش تريد؟ لكن انا ما احقق لكم امنياتك انا. انت الماء الازرق تحقق امنيات العالم. اقول لك امنياتي، انا جاي احقق لك امنياتك. امنيتي الاولى اريد يصير عندي فلوس. خير ما تاكل خير، منين اجيب لك فلوس؟ هو احنا بالعراق. ها زين اريد يصير عندي ذهب مو فلوس. هاي ما تنجح، منين اجيب لك ذهب؟ امنية ضربة بقت لك امنية واحدة. عمي شو عم اريد اموت اموت. اللي هاي الامنية موت. لكن الامنيات ما حققت الا اموت. اريد ذهب وفلوس في العراق. الا ابول على قبرك.